Thank you.
الاساس وحبسه وسمع الجزاد واخو العريس احلى اسطوره
اللي انا اهو. بص يابا يا طيب. طب اللي يحب ثانية واحدة اقول لك على الطلاق لو قلت لي مرشوش. ابو العريس خلي بالك يا ملكاوي. لسه انا جاية مع الحق يا عم ابو ياسين عشان اللي عارفها. البنت اخوها الكبير واي حاجة انا بسمع كلامك دي. صلى على النبي يا جماعة. وقت الحق كله بيبان. انا عايز السمكاوية بس تسقف. طب معروف اسكت معروف يا طيب. انت طالع يا عم راجل بيسالني عليا. انت فين يا عم العريس؟ خلي بالك عم العريس متعصب خالص عشان زملكاوي. طب عم خالد. طب بص بقى الاهلاويه يسمعوني سقف من غيرك. بص يا ابو ياسين لا انت قلت السبابه وهم كده معايا. لا ابو ياسين انا على هدول الزاويه بقى يسمعوني سقف تاني. بص يا معروف بص يا ابو ما تقوليش بص الاهلاويه في اي كلام يا سيدي. ابو العريس ده ملكاوي هو اللي هيدفع صاحبي فاحنا لازم نعمل بس ده شهاده قدام ربنا لما اقول الزمالك فشل ولا الاهلي اقول له الاهلي. لا الاهلي طبعا. طب بصوا بقى الاهلاويه يا رب يا رب يا رب يروح يلاقي البيت بتاعه متكسر. الاهلاويه اللي بلاهم يقف على الكرسي. اللي موجود الشمبر انا عايز الشمبر ازرق. النضاره فين؟ عشان انا جايب تيشيرت واحده جايين عايزين نجربه. النضاره. طب ارجع تاني واقول لك ارجع تاني واقول لك بيقول لك العريس